السلام عليكم طلاب تالتة إعدادي. ده الجزء الثاني من أهم أسئلة التاريخ للدور الثاني. هنكمل مع بعض الأسئلة ونشرح كل سؤال بطريقة تخليك تقدر تجاوبه في الامتحان بكل سهولة وببساطة. يلا بينا نبدأ. السؤال رقم 7 بيقولك بما تفسر هزيمة الجيش المصري في حرب فلسطين 1948. الإجابة بسبب دعم الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا لإسرائيل. يعني إيه الكلام ده؟ قبل ما أشرح لك السؤال خليك فاكر إن السؤال ده مهم جدا وبيجي كتير في الامتحان. عايز يعرف ليه احنا كجيش مصري اتهزمنا في حرب فلسطين؟ بسبب الدعم الكبير اللي كانت بتاخده اسرائيل من الولايات المتحدة الامريكية وبريطانيا. يعني الدولتين كانوا بيساعدوا اسرائيل ماديا وعسكريا، يعني بالسلاح وبالدعم، وده خلاها تبقى اقوى من الجيوش العربية في وقتها. عشان كده اتهزمنا في حرب فلسطين 1948. يبقى الإجابة بسبب دعم الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا لإسرائيل. سؤال رقم 8 بيقول لك بما تفسر يعد مجلس الأمن من أهم أجهزة الأمن في الأمم المتحدة. يعني إيه الكلام ده؟ الإجابة الأول لأنه مسؤول عن حفظ السلام والأمن الدوليين وله سلطة قانونية على حكومات الدول الأعضاء. يعني إيه الكلام ده بقى؟ مجلس الأمن ده من أهم الأجهزة في الأمم المتحدة لأنه وظيفته إنه يحافظ على السلام والأمن الدوليين. يعني إيه؟ يعني لو حصلت حرب أو أي مشكلة بين أي دولتين مجلس الأمن بيتدخل ويحل المشكلة دي، وكمان القرار اللي هو بيقوله بيبقى ليه قوة قانونية، يعني لازم الدول الأعضاء المفروض تلتزم بيه. يبقى الإجابة لأنه مسؤول عن حفظ السلام والأمن الدوليين وله سلطة قانونية على حكومات الدول الأعضاء. طب أنا في الامتحان لو جالي السؤال ده ونسيت كل الإجابة هكتب إيه؟ خليك فاكر، مش هو اسمه مجلس الأمن؟ يبقى الإجابة لأنه مسؤول عن حفظ السلام والأمن الدوليين. يعني الإجابة سهلة جدا. تمام؟ السؤال ده بيجي بنسبة 90% في الامتحانات، فنركز عليه أبطال. سؤال رقم 9 بيقولك بما تفسر لجوء مصر إلى التحكيم الدولي بعد 25 إبريل. يعني إيه الكلام ده؟ يعني بيقولك هي ليه مصر لجأت لحاجة اسمها التحكيم الدولي بعد 25 إبريل؟ فبقول الإجابة بقى بسبب حدوث خلاف تعيين مكان بعض علامات الحدود، ونتيجة لذلك اتفق الطرفان اللي هما مصر وإسرائيل على مبدأ التحكيم، فتم إحالة قضية طابة إلى هيئة التحكيم الدولي. دي الإجابة. يلا بينا نشرح السؤال ونشرح الإجابة بتاعته. السؤال ده مهم جدا وليه حكاية كبيرة، بس أنا هحاول أختصرها لك. هنا عايز يعرف ليه مصر وإسرائيل الاتنين خدوا بعض وراحوا في مكان اسمه هيئة التحكيم الدولي. هقول لك ليه. بقى لأن بعد ما احنا استردينا سيناء في 25 إبريل، يعني لما خدنا سيناء من إسرائيل، كان لسه في خلاف بين مصر وإسرائيل على مكان بعض علامات الحدود، ومن أشهرها طابة. يعني إيه؟ يعني كان عندنا طابة، مصر تقول طابة دي بتاعتي وإسرائيل لا ده الطابة دي بتاعتي. فمهم حصل مشكلة بين الاتنين، فمصر قالت لا أنا مش هستخدم القوة وأدخل أخد طابة بالحرب والضرب مع إسرائيل. أنا هعمل إيه؟ أنا هاخد نفسي وأطلع على لجنة اسمها التحكيم الدولي وأعرض هناك المشكلة. وطبعا الطرفان اتفقوا إن هما الاتنين هيطلعوا على هيئة التحكيم الدولي، عشان الهيئة دي هي اللي هتسمع المشكلة، وبعد ما تسمعها هتدي الحكم بقى هل طابة تبع مصر ولا هي من حق إسرائيل. وفعلا تم عرض المشكلة على هيئة التحكيم الدولي، وبعد الهيئة ما درست كل الأدلة والخرائط حكمت إن طابة أرض مصرية، ورجعت طابة لمصر ورفعنا علم المصري عليها سنة 1989. في النهاية طابة كانت لصالح مصر، يعني كانت تبع مصر ما كانش تبع إسرائيل. والسؤال ده مهم جدا نركز عليه أبطال. السؤال اللي بعده بيقولك وضح دور القوات المسلحة في ثورة 25 يناير. يعني اللي هي القوات المسلحة الجيش، يعني كان دوره ايه وقت الثورة بتاعت 25 يناير؟ قالك كان قوة مساندة للشعب وليس أداة لدى النظام لقمع المتظاهرين وإجهاض الثورة. يعني ايه الكلام ده يا مس؟ هشرحها لك ببساطة. يعني يا أولاد لما كنا عاملين ثورة 25 يناير كان القوات المسلحة لها دور مهم جدا في الثورة، لأنها نزلت وقفت جنب الشعب وحافظت على أمن البلد، وما كانتش كلمة أداة لقمع المتظاهرين دي، يعني ما كانتش واقفة ضد الشعب، بالعكس ده كانت بتساعد الشعب ومأمنة له الدنيا وكانت واقفة بجانب الشعب. تمام؟
السؤال اللي بعده بيقول لك ما النتائج المترتبة على سياسة الخصخصة والانفتاح الاقتصادي؟ يعني ايه الكلام ده؟ بيقول لك يعني ايه اللي حصل. خلي بالك السؤال ده ما النتائج، مش بما تفسر، ما النتائج. فايه اللي حصل لما في حاجة حصلت اسمها سياسة الخصخصة والانفتاح الاقتصادي؟ الإجابة: أدى إلى ارتفاع الأسعار وتجمع آلاف العاملين بعد خروجهم بنظام التقاعد المبكر وانضمامهم لصفوف البطالة إلى الشباب أو من الشباب. يعني ايه الكلام ده؟ ويعني ايه سياسة الخصخصة؟ ويعني ايه الانفتاح الاقتصادي؟ كل ده هقوله لك في كلمتين ببساطة. كلمة سياسة الخصخصة والانفتاح الاقتصادي يعني لما حصلت أدت إلى إيه بقى؟ إحنا بعنا بعض شركات القطاع العام. يعني إيه القطاع العام؟ يعني الشركات الحكومية اللي كانت في الدولة، اللي كانت للشعب كله، بعناها للقطاع الخاص. يعني إيه الخاص؟ يعني شركات خاصة لها ناس هي المسؤولة عنها، فاسمها القطاع الخاص. ايه اللي حصل بعد كده بقى لما احنا بعنا الشركات بتاع القطاع العام لشركات القطاع الخاص؟ بقت قطاع خاص يعني من عام لخاص. ايه اللي حصل؟ ادى الى ارتفاع الاسعار، وبدأ الشركات اللي هي تبع القطاع الخاص تطلع كل العمال اللي سنهم كبير على المعاش المبكر، وبالتالي زادت البطالة وارتفعت عدد البطالة فين؟ في مصر. ولو وصلتوا معايا لغاية هنا كده انتهت الأسئلة، واستنوني إن شاء الله في فيديو جديد هنزل لكم فيه أهم الأسئلة في التعريفات في منهج التاريخ أو في جزء التاريخ بإذن الله. ولو فيديو عجبكم واستفدتوا منه اعملوا لي لايك واشتركوا في القناة، وانتظروني فيديو جديد، واشوفكم على خير بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.